هاخدكوا جولة النهاردة برا البيت، تغيير عن الروتين البيتي شوية. وبالمرة اوريكوا شوية حاجات في الزقازيق، بانكوا عارفين انا من الشرقية، محافظة الشرقية، مدينة الزقازيق، فاوريكوا الحاجات اللي عندنا. ولو انتي اول مرة تشوفيني، يا رب القناة تعجبك وتنول اعجابكم. انا شيماء، ودي قناتي. وده محمد، الاستاذ محمد ابني، ما عنديش غيره، وهو كل حاجة في الدنيا عندي، هو سندي وكل حاجة، وربنا يخليه ليا. كان اليوم ده كان يوم خميس، فانا قلت يعني كنت عايزة انزل اشتري شوية طلبات، وبالمرة انزل اشوف الدنيا فيها ايه. فهو قال لي هاجي معاكي، قلت له بس انت ايه خليك قاعد في البيت، قال لي لا. قلت له انا صايمه ومش عايزاك تتعبني وكده، قال لي انا هصوم معاكي. وقرر من النوم اول ما صحي من النوم ان هو يصوم. قال لي بس على شرط يا شوشو، احنا ما عندناش يا جماعه القاب، لا لا، احنا ولا في ماما ولا الكلام ده، ماما دي قدام الضيوف. المهم قال لي ايه تعملي لي الخميس الونيس، قلت له عينيا الاتنين، عاوز ايه؟ قال لي عايزك تشتري بقى شوية لب ومكسرات وحاجات من دي، وتعملي الخميس الونيس، قلت له حاضر. اشترينا بقى شوية لب وشوية حاجات كده. بس السوداني بصراحة ما عجبنيش، لان السوداني كان اللي هو من النوع المملح، فالقشرة بتاعته لازقة كده، فما عجبنيش. بس يلا اتاكل برضه، يعني ما فيش حاجة. ما فيش حاجة هتقول لا ولا ايه. المهم، واحنا ماشيين كده كان في سنتر، كان عامل عروض، هو بيعمل لايف يوم الاربع بالليل، بيقول ايه الحاجات اللي عنده عروض. فقلت بالمرة اروح اشوفه، وكمان اشتري شوية خضار. بس الصراحة وانا ماشية معرفتش اصور الخضار اللي انا ايه عايزاه. فنزلنا دخلت كده السنتر ده، اسمه سنتر احمد وعبده، موجود في وسط البلد. فقلت بقى ايه ننزل نشوف العروض اللي عنده كده. بصراحة عنده حاجات حلوة. بس حسيت ان انا يعني كنت اللايف اللي فات جبت منهم، فحسيت ان اللايف المرة دي والحاجات اللي هو كان عارضها ما كنتش محتاجاها قوي. كل اللي انا جبته هوريه لكم. وكمان جبت حاجات من السوق، بس للاسف معرفتش اصورها، ان كان الدنيا زحمة جدا، وكان يوم الخميس ده دوما بيبقى زحمة. فجبت كوسة وخيار وفلفل، لا وموز والكرنب. ده جبت الكرنباية الواحدة ب5 جنيه. جبت بقى من السنتر ده، جبت علبة المناديل 12 منديل ب85 جنيه. وجبت دكتور كلين، ده اول مرة اشوفه، يعني اجيبه، قلت اجربه برضو مش هخسر حاجة. والكلوروكس جبت الاتنين ب10 جنيه. وجبت بقى ايه جرجير وخضرة محشي، وجبت استفندي، وجبت بتنجان. لما رجعت قلت احضر الفطار للباقي اللي موجود في البيت. وبعدين ايه ماما قالت انا هقوم احضرهم، قلت لها لا خليك انا هحضر، وبعدين نبقى نشوف هنعمل فطار ايه بقى للصايمين، كده. فقالت لي تمام. انا قمت عملت بقى فطار. اللهم صل على النبي. عملت بتنجان قليته، بس بقى مش قليته في الزيت، قلت اجرب اول مره اعمله في الاير فراير. هي اختي دايما تعمله في الاير فراير، وانا كنت بقليه. فقلت اجربه معاكم في الاير فراير. بس بصراحه طلع جميل جدا، ولا شارب زيت طبعا ولا اي حاجه. طبعا انا بدهنه زيت، بس طعمه كان جميل جدا. قلت كمان احمر شويه بطاطس، ونحمرها كده، ونعمل بقى شوية طعمية وبيض، ونعمل فطار يعني. كان ولاد اخويا تحت وكده، فجهزت لهم بقى الفطار مع اخويا وكده. وبعدين جبت هنا اهي البطاطس، هي ابدا احطها من يوم ما جبت الاير فراير اصلا. و او الاير فراير كانت جايه لي هديه اصلا، فمش عارفه اصلا اللي لازقه معايا دي. المهم، فكانت الاير فراير جايالي هديه. فبصراحه كانتني عن الزيت بكتير جدا جدا، والحاجات بتبقى شاربه زيت والبطاطس وكده. فمن يومي وانا بعمل البطاطس في الاير فراير. اول مره بقى هجرب البتنجان فيها. الطعميه بقى هنا للاسف حصلت معايا، كنت فاكره ان دي اخر حاجه في الطعميه، فكانت العجينه قليله جدا. فلما جيت عملتها فكانت خفيفه خالص، رفيعه جدا زي ما انتوا شايفين. فدخلت ماما قالت لي لا ده في طعميه تاني، عجينه طعميه. فلما جابتها لي عملتها بقى وظبطتها، يعني محدش يضحك عليا، يعني بتحصل في احدث يعني العائلات، فعادي جدا يعني. هبدأ بقى احط عروس البتنجان كده، ومش حاملها الاير فراير عشان يعني الحاجة تستوي وتاخد راحتها.
بعد ما خلصت بقى وجهزت الفطار وكده، والف هنا اللي بياكل. هنضف بقى ايه معاكو هعمل بس روتين للاوضه كده، ومش هعملها او يعني يا دوب حركات بسيطه كده، ان هي كانت نظيفه اصلا. يا دوب غيرت الملايه وخليتها زي الفل كده، ولمعت الخشب وزي الفل. تعالي بقى، ماما قالت لي لا لازم تقعدي انت بقى تريحي شويه عشان انت خرجتي وكده، فانا هعمل ايه المحشي وانت صوريني. فما حبيتش اتقل عليها في التصوير، فقلت اخد لقطات كده. فهي كانت سبكت الطماطم وعملت القورة البتنجان. هنا محمد بقى بعد ما رجع وكان خلصان خالص من الصيام والحر، والجو كان ساقع جدا، وكان بسيوني الاستاذ بسيوني بيه قاعد جنبه كده ومطمئن، فكان بيلعب معاه. فجبنا بقى المحشي هنا، وماما حشت المحشي. طبعا ماما بصوا، تلاقي الحلل الستانلس الجرانيت التيفال موجودة، واللي هي تقولك احبها في تسوية الالومنيوم، اقول لها ماشي يا ماما. هنا محمد كنت بغلس عليه شوية، وماما بتحشي قصادي. قعدت والله اتحايل عليها ان انا اعمل، قالت لي لا ارتاحي انت شويه. طبعا هنا بقى حبه رز باقيين حطيتهم في الورق وقفلت عليهم، زي اي بيت مصري. هنا جه المغرب بقى، فقلنا نفطر لقمه هنيه تكفي 100. ده كان فطارنا والحمد لله، بعد غلاء الاسعار نو بروتين. وبعدين بقى هنا كنا وجينا لسهرة الخميس، وعملت له اللي هو عايزه. وكمان كنت عملت هنا الشوكولاته اللي هي كيكه المج في الميكروويف، ما خدتش الا دقيقه. وطبعا انا نزلت لكم المكونات بتاعتها قبل كده وطريقتها، لو عايزينها يبقى شوفوها على القناه. وحضرت له بقى شويه فاكهه على اللب على الدنيا وظبطتها له. وكمان عملت مجات من الكوبايات كده، وريها لكم برضو زي ما انتم شايفين كده. وكده يبقى خلصنا اليوم بتاعنا. يا رب يكون ضيفة خفيفة عليكم. اتمنى تقولوا رأيكم في الكومنتات، وتعملوا لنا لايك وشير واشتراك في القناة لو انت اول مرة تشوفونا. واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة.